سيدي. خضير حبيبي سيدي. قال نص ساعة وجيبوا لي اياه. صار سيدي. قال يا هم عندهم. وسام. صار سيدي. بدز رقم تليفون سيدي وبعد دز رقم تليفون، دز لهم نصين قص دجاج ونص قص لحم، هن خسرنا ب 15. يعني نصين دجاج ونصين دجاج ونص كباب. لا ايش فيك صغير؟ اقول له قص دجاج وقص لحم. اي سيدي عارف إيه. مو شو اسمه كباب، اقول له هيك يقول لي هيك، ايش فيك صغير؟ لا سيدي انت صار عرفت؟ اثنين نص دجاج واحد كباب. شنو كباب؟ يا الله بدخلك، يا الله بدخلك، كباب شنو؟ سيدي يلا شوي شوي، خلينا نسمع. ايش فيك صغير؟ سيدي نصين كباب مال دجاج. استغفر الله يا ربي، استغفر الله يا ربي. وين انت؟ وين؟ روح ابوك، روح ابوك. بويا قاص جاب على الكباب، جاب على الكباب، لا تكفرني بالكائنات. 10 مرات اعيد السالفة عليك وتقول لي كباب. هاي يا سيدي، هاي صح. يا الله بدخلك صديق كذيب. هاي يا سيدي، ايش راح تجيب لهم؟ ايش راح تجيب لهم؟ نصين قاص ونص كباب.